عندنا واحد ال chantier هناك راك مور l'école، chantier واحد البوكلا راهي تضرب، ما كيف نقراو رانا. ما فيها لا مدير لا مراقب عام، فيها ثلاث مراقبين. كيفاش 1000 تلميذ يسيرهم ثلاث مراقبين؟ كيفاش 200 تلميذ الا في الطور الرابعة ابتدائي متوسط. كراسي لا طوابل، تدخل la classe ما تلقاش كرسي، au moins يجي تروح للمدير يعطيك كرسي، يقول لك ريح في الساحة.